اي واحد اللي في قلبه الرحمة ضيعوني وليدي. انا ايام سمعت خويا وما لقيتش باش نمشي عنده، شكون يعطيني؟ فين غنبقى؟ قلتي لي ما تبكيش، هاد الدموع تبقوني. علاش؟ علاش هاد الناس ما عطونيش ارض باش نستغلها؟ علاش درت لهم انايا؟ انا كنت الخبز لفمهم، كنقول لهم انا معاكم وانا عايشه معاكم في الخيمة، غير زرعوا بصحتكم كولوا. في الاخر ملي ماتوا عماتي داروا لي بحال تراكتور دازو فيا، ضحكوني. علاش ضحكوني؟ حيت هما في القانون، واللي في القانون هذاك دايس، واللي بحال الشمور ما دايش تا وليدي، ولكن داز مع الله سبحانه وتعالى ومع الوجوه بحال وجهك. اللي قدر الميمه اللي تيقدرها راه عمر ربي ما يخيبو. وهاد العواشر اما انا بلا دبا كنشم عليها الريحة وليدي حبيبي، حتى حاجة ما بغيتش منها. المهم الفلاحة بقات لا تجي لا فلاحة لا حتى حاجة. بغيت ندير عام وحيل ونسكن فيه، ندير كوتزياج وندير ققنيه.